توحشكم توحشكم غير بسخانه. المهم نقول لكم ما جيت البنات نكمل لكم هذيك l'histoire. تعرف نقول لكم la clim حدايا نطفيها نخلي ال chambre شوية تبرد، وبعد نهضر نكمل l'histoire شوية، نحكي شوية، بعد تجي السخانه هذيك شفتوها un quart d'heure برك l'histoire هذيك، mais ça m'a pris du temps البنات. ولي محمد رسول الله هذا وين صبت شتايك شوية، donc ça va شوية. هاك البنات لبس تاع الحمدي ما قدرتش باردة. يما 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 على عادي الدخلة الشابة، يما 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 على غرونوبل السخانه تاعها. المهم البنات الدراري السلام عليكم، j'espère راكم bien. نستناو صح نبداو مع درت مرقه تاع بطاطا البنات، غير شوية برك هنايا برك حبيت ندير كاطو. نشرب الماء ماشي مازال ما غسلتش، نزيد شوية بطاطا مش حطيتها نفرونجي في هاي فرغت. المهم الغاز ابخي نغسلو البنات باش درك عبروا على المشاعر تاعكم. توحشتوني صافي longtemps ما شفتونيش، السخانه الله غالب ومريضه وكلش. هيا عبروا، هيا سبوا، عبروا على المشاعر تاعكم. هيا كل واحد يعبر باه يعرف. هيا carte libre اليوم، هيا ce soir. هيا نكسروا الروتين مع بعضنا شوية. وين دورت؟ قلت لكم انا ولادي ديما يديو لي الحوايج نشريه ما عرفتش وين يديوهم. شفت الضوء دقيقة نقص. راه بصح بقى في بالكم واش كانوا يعملوا بيه الله اعلم. العشاء كيف درناها مرت ولدي بيتها عندي، هي ولدي ça fait quelques jours معايا parce que مريضه. ولدي قص البصل وانا قليت البصل وواحد وكلش، حطيت توابل وكلش parce que ما عرفتش ندير مرقه بطاطا، قلت دير انا مرقه بطاطا. ومرت ولدي قصت بطاطا، قشرتها وقصتها. après رحت هنايا كانت في ال quartier تاعنا كان داير واحد الحفلة هكا. après une fois طاب شوية هذاك الدجاج وقلت لولدي، قلت له surveille، حطيت البطاطا برك و surveille، قلت له ديك طيب البطاطا تقيسها هكا بالموس c'est bon طفي عليها. قلت له سيت نشوف شوية، تشوفها ناشفة شوية، زيد لها نص تاع كاس تاع ماء وبقى شوف هكا. المهم كي جيت البنات هي جات مليحة مش مليحة، بصح جات مرقه هك بزاف وفيها البطاطا وفيها المرقه بزاف، مش كيما مرقه ديالها. ودرك فمي صامت، فمي صامت عليها. حبيت ندير واحد الكاطو. المهم خصني كيف نعرف انايا نص. المهم بنات دوك نقرب كما même الدراري تقدروا ديروا واحد كما. والله البنات قعدت بلا four، يلا حتى اصلا قبيلة نحاول sur internet sur Amazon، حبيت نشري واحد parce que على بالكم بلي ال mois de juillet هكا يحطوا des soldes، commandé واحد في 4 fois parce que هذاك. يمشي لي غير من الفوق ومن تحت ما يمشيش. هذا il est trop petit. انا درت فيه ال gâteau mais même c'est pas ça. هاد مرت ولدي جابت لي هذا البلاطو هذا parce que هذاك طيب فيه ال gâteau c'était pas ça. نعطيك لكم طيب فيه اليوم حنطيب فيه هذا شوية عريض شوية parce que هذا si vous voulez تقدروا مزيدوا في الماشينه البنات، تقدروا ديروا فيها كيك هكا. Après هذا il est trop petit، فهمت trop petit. سخفانه على croquant، حبيت ندير croquant البنات ما قدرتش ندير croquant parce que ال plateau شوفوا قدماه، بلاطو قدماه. انا كي ندير ديما deux croquants هكا ومن بعد نقسم، انا تجيك وحده c'est tout، بعد ما تجي تكمل هذيك الوحدة طيب هذيك الوحدة غير الاخرى تكون تنفخت تغونفلات وكلش. ما علينا، هذه يسخف على الكاطو يوجد يدير الكاطو حاجة خفيفة هكا وظريفه ومليحه وبنينه. المهم تحطوا يا ربي يبقى هيك شوية البرد حتى يكمل ال live تاعي برك. عم بالي بزاف قاعدين يتكركروا انا فوق شنو فوق parce que البنات انا عندي des crises d'angoisse، ما نقدرش نلبس soutien-gorge كي نكون وحدي هيك في السخانه، je peux pas، ما نقدرش، impossible. يا ربي كيف دارات هذيك النهار، واش حطت البيض oui وبعد السكر oui. المهم عيطت ولدي قلت له mesurez-les d'abord 125 غرام تاع السكر. المهم الحليب البنات ندفيه هكا فهمت، شوفوا هكا ولا خصني نقد لكم plus. هادي باردة وداخله الشابة، comment tu vas عمري؟ توحشت البنات والدراري. بسم الله. انا شوفوا البنات انا حندير شوية باك parce que comment dire parce que ال four تاعي il est trop petit. نتوما la quantité هادي اللي درت دوبلوها فهمت. نقولوا انا درت زوج بيضات نتوما ديروا 4. وضربوا هذا كلشي بعضاه، خلطها تسقط. voilà une fois تخلطوا هكا البيض هذاك، وبعد تجيبوا 125 غرام de sucre. المهم تحبوا تدوبليو ديروا 250 غرام de sucre avec 4 œufs فهمتوا. هيا دوك نطفي يعني نطفي على الحليب سخن. ضربوه شوية، خلطوا البيض هذاك مع السكر. خصني نلبس نواضر راني ما نشوفش، راني عاوره ما كانش الكاطو كلش فض. نديرو الكاطو صار اليوم في الكوزينة. ما وين استنى بنات استنى، كان بقى البرد كيما هاك. عارفه حنا غير la clim في ال chambre تاعي وتكمشه قافله الباب وتكمشه، مقدرتش السخانه اللي ما نقدرلهاش نكمل صح. انا ما نعرفلوش هذا الكاطو بناتي، مرتو ديالي دارت وديك النهار. Donc هاي pincée de sel. المهم الكاطو هذا ما فيه زبده، ما فيه la levure، والو، rien، والو. المهم تجيبوا هذاك الحليب هذاك. تفرغوا الحليب هذاك tout doucement، tout doucement هكا. ما نسيت والو؟ Oui، c'est ça. تبقاو تخلطوا مع les œufs، مع le sucre هذاك اللي هنايا. ساهل، مش يعني حاجة صعيبة ولا. نجيو هنايا نشعلو الواحد ال four. قبل عقب l'aspirateur. يا ربي نشري four نبرد قلبي. المهم هيا شعلوا ال four تاعنا من فوق ومن تحت. Hop، allez، à fond. نشوف شنو. Ce sont mes lunettes. Ça va. 100, non. À 230. 230. شعلوا من فوق ومن تحت. وجدوا يسخن. ادعوا لي ربي انه بعدين نشري four البنات وتهنا، والله قاعدة نتعذب به ال four هذا. Heureusement ديبانات المرا مسكينه شرات لي ديك في رمضان، كانت شيكوره العنبيه هنا حيبتها. هاي المهم les œufs، le sucre، الحليب. Après البنات c'est après تهزو 125 غرام كيما la mesure تاع السكر بعد، وتبداو تهبطو هاك بشويه وتضربو بشويه بشويه باش ما يتلعبش برك. Voilà البنات، يجي كي ال flan، يهب الكاطو هذا، واش بنين، واش نحبو، ساهل، tout de suite يدار، en plus بنين بزاف. والله الكاطو هذاك ال flan، هذاك تاع ال flan كيما كان يشبهلو. بدات الكوزينه تسخن يا البنات. عجبك انا مش تاع شيشيه، جات واحده اخرى دوك تحط لك صحونه كل كيف كيف وصغار والمزينين هذوك. انا ما يهمنيش، حط في كاس، حط في صحن، حط في غراف، لا يهمني الامر، simple خلاص. المهم خلطوها شويه هكا على بالكم، donc تجي جاريه، mais جاريه vraiment. Voilà، c'est bon. نحيو juste كعبيش هذاك. نروح نجيب شويه زبده. بالي البنات انا نخليها juste pour ال gâteau, c'est tout. Alors نهز البلاطو تاعي هذا. البنات هذا الزبدة مخليتها juste pour ال gâteau, c'est tout, فهمت؟ Donc je me permets ندير واش نحب بها هكا ونحطها ونخليها. Bon تطليو هاك البلاطو تاعك مليح بالزبده. الزبدة دابت في يدي لا نروح ومن بعد هي البنات المرحلة الاخيرة، شوفوا معايا مليح. من بعد تصبوا هذاك الخليط كامل، ها كيف يجي. Voilà ال plateau هذا مليح تاع اليوم، تاع البارح شيطني. شوفوا كيف يجي، ها شفتوا كيف liquide البنات. ها نشوفوا دركا ال four اللي كنسخن شوية. ها ça va. على هنا راح ندير اختكم سخون. بسم الله. شوفوني راني حطيته، نحسو مع بعضنا 20 minutes، 20 minutes à 240، 20 minutes. هادي 2h moins 20، 2h ناحية presque moins quart. المهم عيني ميزاني torchon هنا قدامي ون surveille. نلم هادي الدنيا هادي شوية مبردله. سمحوا لي دوك نبعد شوية هكا. عمالكم اغماس ولا لي والله il retourne à la maison. راح ولدي يشري له الماكلة البارح تاعو. ناشيه روحي شوية، مريضه ناشيه روحي شوية البنات على الدار. الدار نشوف فيها شوية سلطة باش نروح لاكسيون نشري les produits باش نمسح بيها. فض كلش، يفض يفض كلش. واش ندير زعما بعد ولدي شرا لي جافيل. ما فهمتش انا هذاك هذا واش هو داري، مش حاب يتنحى لي هذا الطاقة هذه، مش حابة تتنحى من هذا. انا ما نحبش، عندي قناطر spécial تاع جافيل. انا عندي هنا تحط في الصدر. الصوص هذيك بدات حمراء طلعت كل هنا. واش يفراه جافيل، جافيل c'est tout. سي حديد. خصني نمشي لاكسيون البنات، chaque fois نغسلو شوفو كيف يصرالي، خاصني نلصقو. C'est pour ça que plusieurs fois البنات اللي يسقسيوني يقولوا لي مش شريتيه، قلت البنات اخطيكم منه parce que راهو غير يعذبكم، c'est tout. و il est beau, c'est vrai, mais يعذبكم البنات. تعود عندها الدراهم et tout دير le vrai. C'est vrai, il est beau comme ça كي تشوفوه، mais فيه عذاب. Jusque là, c'est tout. Après, hop. حطيته هنايا باش عندي تحت وعندي هنا. Très important سنين البنات، عاد نخاف السنين. ايوا تنحى خلاه هذا، ما نغسلوش نخليه موسخ، c'est ça que j'ai pas compris. Des fois, il y a des taches à la sauce. كون نحكو vraiment ينحيه البنات على ما نمسحو tout le temps البنات، نغطي هكا وخليه ديك شوية في داري. يفضي في كلش معوضة. يا ربي القندورة تاعي هذه نبغيها بزاف البنات، نلبسها للشباب parce que نبغي البنات باردين في الصيف هكا. على بالكم la tension, les nerfs, les crises d'angoisse، الشي كل هذايا نقلق، منبقاش فوق مني، نقلق منه البنات. قبيله كي خرجت هنايا في ال quartier لبست شورت البنات و débardeur, c'est tout، خرج في chaud. النساء كل لابسين شورت وهذا انا débardeur. ما يشوف معايا. مازال كيبغيك تسيح هنايا. لابس ريحة جافيل على روحي. شوفوا وين حطاتو هنايا في الارض. هذا هنايا. نبقاو نجبدو في الكيسان حتى ما يبقاش كاس نوسخو كل. المهم ما علينا. خصني نغسلها. بقى شوية البن شربته، خلطت فيه شوية حليب خفت من la tension طلع لي. ونقول لكم في الصيف على بالكم ما نقدرش ندير brushing، ما نقدر ندير والو البنات. تشوفوا العرق كيشرشر معايا. راسي يوجعني. Juste هنايا. ما قدرتش. ويما هذيك la crème de nuit شنو نديرو نديرو لهنا نحطوها. غادي راح نزيد هنايا المهم دايرة بقى هايلة. المهم ما زدتكمش. المهم ما زدتكمش. الجهة هذيك كملناها، دوك نديرو الجهة هذيا. صايم باش نشرب القهوة. ساعة يبعثونا جاني اي سي بي البنات، وحدة تروح تجي تقول عسيري. وجهي من هنايا ما نحملش نشوف الدخان هذاك. داير خويا الحمام مساكن. هذيك اللي تكيفوها الدراري البنات ما نعرفش يشارجي بها cigarette électrique هذيك ما نعرف électrique ولا électronique ولا ما. voilà البنات ها صافي. عييت. شوفوا ال tuyau كنت مخرجاته بلادكم في بالكم كان سخانه بزاف، نخرج برا هيك ونصب هيك على روحي على راسي هيك يبدا المية. ما نعرف قفل العين ولا لا قفلها ولا c'est bon قفلها. هنايا خليها هنايا غدوة تاني نزيدو نديرو pareil. ربي يكون مع ناس تيارت ان شاء الله مساكن ما عندهمش النفس في الصيف هذا، والله غدوني مساكن. المهم نقدر نخرجها بالشكل نتاع ما فيهاش ريحه بناتي جديدة راكم. اوف عييت. استنى دوك نجيب. شفتوش نعرق؟ C'est un truc de fou البنات. ما عنديش حتى سوبر نفرط. Bon, parce que هبل عرقت بزاف، c'est trop, y en a marre. Voilà pourquoi ما تشوفونيش البنات انا في الصيف بزاف هكا في التيك توك ولا حاجة، c'est par rapport السخانه هذه، مريضه البنات، ما نقدرش، ما سبورتيش. Retire tout à la piscine, pas ici. Non, pas non, dans ma chambre quand je suis toute seule. Il fait chaud à Grenoble. Ah oui, نموت هنايا، مش غير il fait chaud. النار شاعلة هنايا. Ici il pleut à Paris. Ah بصحتك، بصحتك خويا ولا غير بصحتك. اي ما انا صبت شوية انا الماء هكا، mais avec la chaleur تاع اليوم زاد طلعت هذيك السخانه هذيك اللي كانت في الارض، هذيك زاد طلعت، فهمتوا؟ mais شوية c'est tout، مش بزاف. شبيك انا à Toulouse il pleut, c'est bien. Ouh. Ça va, ça va, الحمد لله. Et vous, السؤال عليكم، comment vous allez؟ Ça va؟ تاع بكري تاع العراس هذاك نهضر. اقسم بالله يجيو محمرين الذوبات من هنا لهنا البنات، ويحطوا رجل على رجل هكا، ويهزوا ال éventail تاعهم، ال éventail تاعهم داك ويدو هكا. يجيو يتوانسوني والو، دوك صحاب الفاليزات ما يتوانسوش. ديري la crème، وين ندير la crème؟ Comment va notre خديجة بمكة؟ والله ça va, ça va, et toi ça va؟ الحمد لله. غرونوبل بعضنتني. ما عمري في بالي البنات واش عندي هكا. C'est pour ça الصيف تلقاوني غير نشري القنادر هادوما الباردين خلا البنات، والله هادوك les t-shirts طوال هكا ولا short débardeur. السلام عليكم. عملكم هنايا كي تكون بعيد البحر 5 سوايع تاع طريق تاع البحر، هنا كي تكون سخانه، تكون سخانه بزاف تشعلو، parce que احنا الجبوله les montagnes دايرين بينا هاك، وحنا جايين في واحد كيفاتك حفره هاك، فهمتوا؟ الجبوله دايرين بينا، ما كانش الهوا منين يفوت. هاو البنات طاب، هاو كيفاه جا. درك ما نقدرش البنات نقيسو حتى يبرد باش نقصو وخلاص. جربوا c'est trop bon البنات، شي كيف الجنة. ها c'est تاع الحاشي هذا c'est normal. شوفوا كيفاه البنات، فهمتوا كيفاه يجي داخل. هاسيان زين عليكم. شوف كيما يجي كي شغل ال flan، شغل كاطو تاع ال flan، فهمتوا؟ ها سخون البنات. المهم هذا كيف يجي البنات، c'est trop bon والله، جربوه.